صح النوم يا جميل. سامحيني، مجبور أخذ قلبك. سامحيني، مجبور أخذ قلبك. سامحيني، مجبور أخذ قلبك. الوليمة الأولى خلصت، الحين جهز الوليمة الثانية. سارة أنا كنت أخاف عليك وايد بصراحة، تصرفاتك غير طبيعية مول، ترى هذه كلها ردات فعل على ترقبات موجودة داخلك. اهدي اهدي، خلينا نرتب أفكارك ومشاعرك حبة حبة. دكتور أنا ما أبغي أخسرك، ما أبغي أكون إنسانة ما تدافع عن مشاعرها. الله يخليك، خلنا نبدأ صفحة جديدة ونتزوج. أنا ما أبغى أخسر الإنسان اللي أحبه، الإنسان اللي وقف وياي في عز ضيقتي. أنا عارف إنك تحبني وخايف تعترف لي، عارف، بس صدقني هالخوف بيحرمك من وايد أشياء كانت من نصيبك. أنا عشت طول عمري خايفة وخسرت كل شيء، وأبغي أفوز لو مرة واحدة فيك. بس هذا مو بحب، انت جالسه تدورين ابوك فيني. ساره ترى انت جالسه تجذبين وتصدقين الجذبه، لكن من ترجع علاقتك القويه بابوك بتكتشفين انك انت ما عمرك حبيتين. انت جالسه تشتاقين لابوك فقط. أنت ما حبيتني؟ أنا آسف،